عالسلامة، مرحبا بكم في كوجينتي، إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم باش نعمل معاكم صابلي هشوش ويذوب في الفم. توا نخليكم تعديو تشوفوا المقادير. بالطبيعة هنايكا عنا 500 جرام فرينة، عنا 170 جرام سكر محور، و100 جرام نشا. كابتي نظام 250 جرام زبدة. أنا نستعمل بريزيدون، باهية حلو ومالح. عنا هنا زوز مغارف متاع قهوة مش معبين برشا، خميرة ليفيور شيميك تاع جاتو بالطبيعة، وواحدة سكر فاني ساشي. والزبدة بالطبيعة ما تنسيوش تخرجوها قبل بساعة، لازمها تكون على حرارة المطبخ. وهنيكا باش نحطو الزبدة بالطبيعة نحطو معاها سكر محور اللي 170 جرام كما قلت قبيلي، وكعبتين عظام. نحاولوا باش نخلطوا المكونات مع بعضهم. وباش نركضوا هنايكا كل شيء مع بعضه. ماذا بيكم اباري الكتريك سي ميو. نقعدوا نركضوا فيه بالطبيعة بالاباري حتى اللي نتحصلوا على كريم، هكا ستيل كريم. وبعد نبداو نحطوا عادة في الفرينة والمقادير اللي قعدت. هنا بعد ما الميلانج تلم الكل في بعضه باش نحطوا الفرينة. ما تنسيوش تغربلوها ديما الفرينة، شاك فوا نغربلها نلقى فيها حاجة. فوالا ديجا هاكا لقيت فيها جو سي با كوا. فوالا هنا باش نزيدو الخميرة ليفيور شيميك مع الفرينة، باش نحاولوا نلموها بالطرف. على فكرة السابلي راهو ما يتعجنش، يلزمو يتلم ونقعدوا نلمو فيه بشوية بشوية، نوسعوا بيننا حتى لين نتحصلوا على تكستور اللي حشنا بيها. فوالا كيما تراو فيها قاعدة تتلم بشوية بشوية. بعد شي باش نحطوا السكر فاني والنشا. على فكرة النشا راهو هو سر من أسرار نجاح السابلي، راهو يجيكم هشوش ويعطي منظر مزيان، يجيكم بلون أبيض، والفاني يعطي نكهة ياسر بنينة في الآخر مع النشا. وهنا بعد ما لميناها مليح العجينة نحاولوا باش نلفوها مليح. يلزمها ما تشربش الهواء، ونخليوها ترتاح ساعة ولا نص ساعة في الفريجيدير، وبعد نجبدوها ونبداو نخدموا فيها. فوالا بعد ما ارتاحت العجينة متاعنا ساعة في الفريجيدير خرجتها وخليتها نص ساعة لبرا باش نبدا نشكلها. هنا باش نقسمها على 3 مرات باش ما تعبنيش في الحلة. ونختاروا القالب بيان سور اللي باش نعملوه. فوالا هنايا هنا باغ كونطخ باش نحط بابي كويسون باش نحل عليه ميو كو نحلوه ديريكت على البلان طرافاي. نحاولوا باش ما نرهفوش فيها برشا، ما نخليوهش زاده خشينه البات. باش نختاروا القالب اللي نحبوا عليه بيان سور. انا عندي كان 3 قوالب هيكم بور لو مومون. ان شاء الله كان روحت للبلاد نجيب دي فورم اخرين، خاطر فما دي فورم ياسر مزيانين توا في تونس. فوالا هاكا باش عملت سيستم ستيل وردة وقلوب وعملت وردة أكبر. فوالا
هنا ما نحيروش ان فيت، حتى ما عندناش نحطوا كيس ونجموا نعملوا دي فورم، معناها ما نحيروش اللي عندنا نعملوا به. بعد ما كملت السابلي بيان سور حطيته في بلاتو، وباش نحطه في الفور يطيب على 160 درجة. كيما تشوفوا هنا حطيته في الفور، يجا هكا بدا يطيب. وديما نتفقدوا ما نخليهوش يتحرق ولا يحمر برشا، راهو فيسا فيسا نورمالمون 16 دقيقة 20 مينوت با بلوس، ديما نتفقدوا ونطلوا عليه. وهنا كيما تشوفوا فيه خليته لونه ابيض، ما تبدلش برشا، هكا شويه من اللوطه احمر شويه تبدل كوليرو، طفيت خرجته من الفور. فوالا هكيكا لازم يجي الكولير نتاعو. وهنا باش نعطيكم افكار كيفاش تزينوا السابلي نتاعكم. بالطبيعه خديت شويه معجون مشماش، وخديت شويه فاكهه مهروشه باش نزين بيها. حاجة مهمة جدا البنات، معناها يلزمكم الصابلي تخليوه يبرد قبل ما نبداو نزينو فيه، راهو يتفترش لكم ويتكسر. خليه يبرد في عقله وبعدش نبداو نزينو فيه. وبالطبيعة اللي ما عندوش فاكهة مهروشة ينجم يزين بشوية جلجلان، يجي ياسر مزيان، يعطي منظر ياسر مزيان. انا ديجا جربته وجاني روعة روعة. اما الجلجلان يلزمكم تعرجوه شويه باش يجي بنين، خاطر هو تعرفوا اللي هو ني. ولا واللي ما عنديش زاده شويه شوكولاته تزين بيها، يعني برشا افكار فما باش نزينوا بيها. سكر غلاس زاده نجم نزينوا بيه، يعطي منظر ياسر مزيان. وهنا الصابلي متاعنا حضر كيما تشوفوا. عملت له قهيوه عربي تعمل 66 كيف، فيها قطرات زهر. وان شاء الله تعجبكم الوصفه وتكون واضحه ومفهومه الروسيت. نقول لكم توا بسلامة، وإن شاء الله في فيديو جديد ووصفة جديدة. ما تنساوش باش تحطوا لي جيم. بسلامة.